أما الجسد فقد بقي على واهنة الرمضة 3 أيام، بلياليها تصهره حرارة الشمس نهارا، تقرصه برودة الجو. وأما الراياس فقد علي على ذروة رمح طويل من بلد إلى بلد. يا ويلي يا ويلي هالأيام عاد وين وصلوا؟ والشام الشام يا الشام. يقول زين العابدين 3 ساعات وقفونا نراوح الأرجل، نظرت إلى وجوه عماتي وإذا بها قد تقشرت من حرارة الشام. هاي أعظم مصيبة على أهل البيت، نكسوا الأئمة رؤوسهم. هاي دخلت الشام، دخلت الشام، لو إيش هالعطال هذا كله؟ قالوا حتى تزين البلد. علقوا الزين على سطوح المنازل، أغلقوا الأسواق، عطلوا المحلات، كل يهني الآخر. أيامك عليك يا ويلي يا ويلي. حتى الأطفال خرجوا يتلاعبون بالشوارع. يقول زين العابدين بينا نحن كذلك، وإذا بأهل الشام قد جاءوا بالحبال. أخ أخ وش بتسوون؟ قالوا ما تدخلون على يزيد إلا وأنتم مربطين بحبل واحد. يا غيرة الله، بنات رسول الله. يا أهل الشام، لئن دنا أحد منكم إلى عماتي لأعيدن فيكم وقعة الطف من جديد. جيبوا الحبل، جيبوا، خذ الحبال بيده ودار على عماته، جمعهم سواهم مثل الحلقة، شايف؟ وخل الأطفال الصغار في وسط تلك الحلقة، وقام يدور عليهم وحدة وحدة، يضع الحبل في عنقها. وصل إلى زوجته أم الإمام الباقر، شايل الإمام 4 سنوات على صدرها، تحيار. أين يضع الحبل؟ أفي عنق الولد أم عنق أمه؟ هنا صح الصيحة اللي تسمع عنه، ويصيح واذ الله، أي واذ الله. ربطهم كلهم، باقي واحدة عاد لا تنسونها. حين تنكس راسك، حين بتنكس راسك، لأن هو ما تحمل، خطى بين يديها خطوات، نزل الحبل من إيده، غرقت عينه بالدموع، نادى صوت ضعيف والعبرات متحشرجة في صدره، قال عم بالرخصة من السادة، عم زينب بلا نور عيني علي، ضع الحبل على عنقي. قال لا يا عمة، تنقصيني ولا حط حمال على رقبتي. آخ أوه عليها عاق، قول آه اللي وجدك يا زين. آه عليش يا مخدرت علي، آخر زمن إنتي سحبونك بحبال من رقبتي. صفقت زينب بكف على كف، نادت أنا لا والد لي. ولا عم ألوذ به ولا أخ لي، بقي أرجوه ذو رحمي. رفعت رأسها زينب تعتب على من؟ على الحسين وهو على ذروة الرمح، غمض جفني دار عين زينب، لا تعاد فيه ما أقدر. نادت أبو علي أنا طول الجان ما ينشاف شافه، وصوت الجان ما ينسمع سمعايا، وخدر الجان ما ينداس داسه. رخصتكم ترى سبوني وعلي الفحل سبو، ويالي واقبل سهل والناس تتراكض بالدرويو، يقولون راس الخارجي في وين منصوب، شاف الاسواق معطله والكون مقلوب، والكل نادي جو سبايا الخارجي. عاين يسير فوق هز الفي بجو نوح،
ومن الضرب والسير ما ظلت لها روح تبكي تنادي عقب عزي وين انا اروح. بيني وبين حجاب صوني فرق البيت. سلم عليها وقال يلي على المطية والله حنينك زيد أحزاني علي. لا والله يخسون أهل هالبلد من تخارجية جنك يا مسبية من شيوخ المسلمي. قالت أنا جد النبي صفوة الجبار وابوي حادر قاسم الجنة مع النار. اسمع مكسورة الأضلاع شمامة المختار أمي وأنا زينب وأخوتي الحسن وحسين. اقلها الحسب والنسب هل تذكرينه معلوم ونصح الخبر جدك نبينا. لكن يا زينب وين خدر اليوصفونا تركبين حسر فوقنا قوى اخوتك وين ما بين ما هي واقفة وتصعد انفاس لان الرجس جاه بكل جانب نصب راس. يلا وقبالها راس الحسين راس. اعظم ما يشجي الغيور دخولها الى مجلس ما بارح الله. يا الله رب العزيز اشف مرضانا فك اسرانا سهل مطالبنا نفس همومنا اكشف كروبنا اغفر ذنوبنا استر عيوبنا عجل لنا في فرج امام زماننا. السعيدة الفقيدة المتوفاة من اجتمعنا اللهم لأجلها وسببها اللهم ارحمها برحمتك اسكنها الفسيح من جنتك لقها منك رحمة ورضوانا. إلهي اشف صدرها بالحسين نور قبرها بنور الحسين ثبت لها عندك قدم صدق مع الحسين وأصحاب الحسين وارزقها اللهم شفاعة الحسين يوم الورود واخلف على أهلها وعقبها في الغابرين واكتبها اللهم عندك في أعلى عليين وعندك نحتسبها يا رب العالمين.